من ال bac، peut-être الواحد كي يشوفهم. وانا باش نعمل exprès مانيش باش نهبط كل شيء، خاطر فما حاجات التلامذة هذوما مازالوا يقراو عندي، donc نحبش نهبط لا نوتات، لا نهبط اسامي، لا نهبط حتى نهبط quelques notes. وماذا بيا توا البنية هذيا ولا الوليد هذايا، نسيت انا شكون، donc كان واخو 7 في الشهر ونص ولا واخو 15.5. نحكي ميكانيك. باهي، كيف كيف معناتها هذا في الميكانيك، في ال électrique كيف كيف. donc j'ai fait exprès ما نهبطش les notes الزوز باش معناتها quand même باش ما نشلقوش برشا. donc لهنا ال note كانت زادة في ال électrique كيف كيف تحت 10، OK، وبعدها طلعت مش باش نقول ال note بالضبط mais فوق ال 16، OK، فوق ال 16 زادة بالباهي، OK. باهي، هذا في ال électrique. هذا الكل في قداش حسب رايكم؟ شهر. في شهر وجمعة، un mois et une semaine، OK. البذخ هذا الكل. باهي، كيف كيف البنية هذيا ولا الوليد هذا، نسيت انا مانيش نفكر كل شيء. donc لهنا 18 ولهنا 16، مع العلم انه هذاني هذه ان شاء الله في الصيف نحكي لكم عليها حكاية طايرة على الاخر من غير ما تحكيو كي حكيتها لكم، bien sûr pour ne pas dire les، OK. باهي، صحيح لهنا. حال سكر الميكرو بالله. اللي حال الميكرو يسكر يعمل parasite. باهي، donc malheureusement التلميذ هذا معناتها كان كملت الميكرو ما لحقتش عليه هنا باش نكملو، vu انه معناتها برشا profs يعطيهم الصحة وصلوا كملوه، احنا عملنا rattrapage خفيف. donc معناتها كان كملت هذا facilement تاخد 19، ولا التلميذ هذا ياخد 19. قلت له انا franchement حاجة واو، قال لي merci merci beaucoup، c'est grâce à vous. c'est grâce à vous. باهي، هذايا ما شاء الله ربي يحفظه من العين. donc واخد تبارك الله 20، OK، اللي هي حاجة ما تتكررش ديما في ال mécanique surtout، OK. وفي ال électrique زادا ما قصرش، واخد 19، OK. باهي، بالنسبة للنوتيت في الباك، النوتيت في الميكانيك entre 14 et 19,75 ما بين ال contrôle وال synthèse، نحكي contrôle و synthèse، OK. في ال électrique فما نوتات تحت شوية في ال contrôle، mais pratiquement حتى كي تحت ما تحتش تحت تحت، معناتها zone 9 8، ويعطيهم الصحة زادة في ال synthèse. في ال contrôle فما شكون، فما زوز تلامذة، مش زوز، فما أربعة تلامذة خذاو 19,75، وأغلب الأولاد ما بين نقولوا 8 حتى ل 19,75، اللي هي حاجة طايرة على الآخر، معناتها مش خايبة 8 يبدا واحد مش basique ويلحق. وحتى اللي كان واخو 8 في ال contrôle طلع ل 12 وطلع ل 14. donc معناتها الولاد ما تقلقوش رواحكم، OK. حبيت نوريكم برشا نوتات mais باش ما نشلقش برشا، donc خليت هنا ان شاء الله هذوما باش نهبطهم في نوتات détaillées، bien sûr بعد ما شاور التلامذة، اللي يحب نهبط نهبط له، واللي ما يحبش نهبط له ما نهبطلوش. donc نهبطهم بالاسامي كان حبوا، donc تشوفوا حاجة معناتها بالحق extraordinaire. باهي، نمشيو توا لل compteur synchrone. ما عرفتش شكون قرا ال compteur synchrone. انا. OK، نبداو في ال compteur synchrone. شكون لقى معاه شوية صعوبة بالله compteur synchrone؟ ايه، في خاطر فيه برشا تخلويض اصعب من الاخر. في برشا تابلوات وفي برشا logique وفي برشا équation ات logique وفي برشا برشا حتى ال câblage نتاعو. يامر. شوف، احنا باش نخدمو ثلاثة exercice ات دايرة على الاخر، ثلاثة exercice ات ومع ال série اللي فيها 8 pages. راهي ال série اللي 8 فيها في 8 pages هذيك ان شاء الله كي تركزوا معاها، راني je معناتها j'ai choisi exprès برشا exercice ات فيهم برشا logique باش نحاولوا نرقعوا ال logique اللي ما قريناش في اول عام، فهمنا؟ نعم. جيش عم. اي عملوا ما قراوش، نحوهم من ال programme synchrone. هاي شو l'exercice الاول اللي هو l'exercice هذايا. OK، باهي، donc شو الفرق؟ Donc لهنا les compteurs لهنا ماهمش les compteurs asynchrones، les compteurs bien sûr synchrones. معلش كي خليت الغلطة هذه نحيوها. OK، donc les compteurs لهنا synchrones. سكر الميكرو بالله، سكر. باهي، ونبداو. Donc لهنا ال compteur، الفرق ما بين ال compteur وال synchrone وال asynchrone هو انه signal d'horloge il va معناتها attaquer tous les entrées d'horloge نتاع tous les bascules، معناتها ال bascules تاعنا كل باش ندخلوا له نفس ال signal d'horloge. نجيو لهنا par exemple، عندي لهنا ال signal بتاعي، دقيقة برشا حس، خاطر فما حس برك برشا جو في الدار. باهي، donc ال signal d'horloge لهنا هذا مثلا ال signal d'horloge بتاعي اللي هو H، je vais l'appliquer vers tous les bascules. Donc هذه bascule، donc هذا باش ننزل هنا bien sûr، وال H باش يدخل les bascules كل ils seront synchronisés، كلهم منظمين على نفس ال front. باهي، توا نمشيو لل méthode. باهي، شكون يحب يشارك معايا باش نوريكم انا deux méthodes، واحدة تسهل لك الخدمة أكثر من الأخرى، هذه compliquée شوية، وبعد نبدا نفسر لك في les autres méthodes، مش les autres méthodes هما حكيت تزيد باش تسهل لك الخدمة وكاهو، فهمت؟ باهي. نبدأ معاك مسيو. طيب يبدا معايا. قال لك en utilisant les bascules type J K H réaliser un décompteur synchrone modulo 7 table de décomptage. Donc اول حاجه لهنا في التابلو الاول باش نعمل باش نحطوا ال cycle اللي هو من او معناتها ال cycle بتاعك انت déjà منين باش يبدا ال cycle modulo 7، معناتها باش يبدا من ال zéro. من ال zéro لل six. صحيح، من ال zéro، من 6 سامحني لل zéro. هاي décompteur. صحيح، donc هذه zéro، سامحني، 6 5 4 3 2 1 et 0. هذوما les étapes نتاعي باش نكتبهم من en binaire. OK، وجوك احلى جو. باهي، عندك سؤال عمر؟ إذا ما بغيتناش باش نكتب كل تاع نعاودها مرتين هكاكا قصدي من هكا. صحيح، كيما هكا. باهي، لهنا في ال n plus 1 اش باش نعملو؟ عبارة عبارة باش نبدو معناها من الصفر، صفر زادو من الصفر وحنا هابطين. صحيح، تهزل. وحنا طالعين. هزل هزل. هذيا معناتها باش نفسر لك انا ال logique. باهي، شنو نقصدو لهنا؟ عكس نتاعها تجي. شوف هزل، باش نجي باش نعملو décalage كيما هكا، هزل هكا. déjà فاصلة تحطها تخدمة déjà منها هو. واخر واحدة تهبطها لوط، معناتها لهناش نحط ال cinq، لهناش نحط ال quatre، لهناش نحط ال trois، لهناش نحط ال deux، لهناش نحط ال un، لهناش نحط zéro zéro zéro، ولهناش نحط l'étape 6. باهي، نجيو توا لهنا فما حاجات لازمك تعرفهم، اللي هو لهنا باش نخدمو بين bascule بال bascule JK. bascule JK. اهم حاجه ترد بالك، ساعات يعطيوها ساعات ما يعطيوهاش، هو table de vérité ذاك اللي نخدمو به، اللي ذاك اللي معناتها قلت لكم لازمنا نحفظوه déjà من ال cours هذا. Donc لهنا في اللونك donc نجمو ناخذوه tout simplement من غير، ولا كان تحبوا نتفكروا تو نفكروه مرة واحدة بالنسبة للي ناسي. سكرك الميكرو يا سيرين، والا سكر، نقص شوي في التلفزة. Bien sûr نقص في التلفزة، تنجمش تسكرها انت تو، نجمو راهم نتفرجو على التلفزة تو شيخين. باهي، donc هذا التابلو خاطر هذا باش نخدمو بيه. Bien sûr للي ناسي، يا سرور، سرور ما. سرور سرور. هذا Qn، هذا Qn plus un، هذوما ال J وال K. فما شكون بعث لك message في ال groupe. ها، فما شكون بعث لي فما message؟ شكون. يحب. Donc لهنا شو هذا؟ مازال ما عملناش. هذا هو هكا بظهرك، ما زلت ما عملتوش، على الاقل باش تفهم. Décompteur. ها باش نقول لك علاش، خاطر هذا بالحق compliqué، هكا تنجم تسأل حتى الأولاد، معناتها يمرج شوي. OK، donc لهنا من ال zéro لل un، donc enclenchement، ولهنا من ال un لل zéro déclenchement، ولهنا من ال zéro لل zéro maintien à zéro. Zéro. ولهنا un، قعدنا في ال un، maintien à un. Donc احنا باش حاجتنا بهذوما. تفضل يا إليف، تفضل إليف بن شوشين، تفضل. ولا نسيت أنا اللقب. في من zéro في، ولهنا في zéro. احنا هو باش حاجتنا بهذوما. OK، اللي باللكحة هذا اللي حاجتنا بيه. باهي، bien sûr نجي لهنا التابلو، لهنا صعب عليه شوية. علاش صعب عليه شوية؟ خاطر ما عطانيش. Donc لهنا مثلا اش عندي؟ باش نحط هنا حتى عند les adresses لهنا zéro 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 un. الو قمر، ça va يا اخي؟ دخلت معانا من بكري ولا كانت عندك مشكلة؟ رواحنا. Donc لهنا عندك zéro zéro، لهنا zéro un، un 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 zéro، لهنا zéro un. هذوما يتعاملوا كيما تتفكروا بال binaire réfléchi. كيف كيف لهنا zéro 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 un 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 zéro، لهنا zéro un. ونجي لهنا اش نعمل؟ ركزوا معايا، علاش قلت لكم فما méthode اخرى تو peut-être نزيدها بعد شوي، peut-être نزيدها بعد. نجمو نزيدو un tableau نسهلو بيه الخدمة. لهنا على جنب فما بروفيت تزيدو التابلو هذاك يسهل الخدمة. باهي، انا شنو باش نعمل تو لهنا؟ باش نعمر كل bascule بتاع كل واحد بالتابلو هذاك. كيفاش؟ ركزوا معايا. باهي، donc نعم. في التابلو هذا جينا في devoir. ايوه بالله سؤال. اسألني. صايرة غلطة مثلا في ورقة ولا في حاجة. وقت يجي يقول التلامذة على الغلطة ذيك. تي تو وقت غلطة، تي خلينا نفهمو بعد نحكيو يا عمر. طب بعد نشوفو les détails هذوما، سؤالات نسألوهم وحدنا كي نبداو وحدنا. Les détails والريق هذيك كل نحكيو فيه مع بعض. فهمنا؟ ركز معايا. باهي، انا هذه شوش عندي؟ عندي zéro zéro. انا تو باش نخدم هذايا وباش نخدم كله بنفس ال couleur باش نبداو متفاهمينش قاعد يصير. باهي، انا ال bascule لهنا قالك bascule A. وين ال bascule A؟ هذه ال bascule A. Level QA. Level QA، صحيح. باهي باهي، نجي تو لهنا هذه باش نثبت انا في كل حالة من الحالات اللي عندي اش قاعد يصير. ركز معايا، لهنا عندك zéro un un zéro un un، معناتها انت لهنا هكا شوف، هذه QA، هذه QB، وهذه QC. Zéro بالنسبة للي ناسي، zéro zéro un un اللي هي النقطة هذه لهنا. من هنا ايش صار؟ Enclenchement. L'enclenchement. Donc في النقطة هذه وقت اللي غادي عندك enclenchement، donc شنو باش نحطو enclenchement لهنا، واضح؟ كيف كيف 1 0 1 1 0 1 في النقطة هذه. بشوية، دقيقة عاد، أنا غلطت راني. كيفاش ناخذو مسيو؟ كيفاش نعرفوهم؟ اغزر اغزر، تجي تشوف ال QA في ال point هذه، ركز. تاخذ ال QA. QA وتقارنها بال QA الجديدة. اه باهي. OK، هاك ديما باش نقارنوا كل واحدة من هذوما باش نقارنوها بأخت، OK؟ إيه. هاكا باش نبينهم لك تو بالله. كلها enclenchement déclenchement. اه هي. فما maintien un maintien zéro. OK باهي. Donc l'autre enclenchement واللي وهذه 1 0 1 déclenchement هكا ولا؟ وبعد عندك 0 0 1 0 0 1، هيك اش عندك فيه؟ Enclenchement زيد. اللي مش فاهم باش نعاود له، ميسالش، خلينا ندحرج اللي فاهمين وبعد نشوفهم مع اللي مش فاهمين. اللي بعد 1 1 0 الرابع، donc صار لهنا enclenchement، donc 1 1 0 enclenchement، وبعد 0 1 0 0 1 0. اش عندك في 0 1 0؟ Enclenchement اخر. وبعد اش عندنا؟ 1 0 0، عندك déclenchement 1 0 0 déclenchement. نخدم في l'état n plus 1 مسيو. انا توا؟ ايه، ناخذ في l'état n plus 1 معناها كل اي. Zéro zéro. اي، اغزرلي اغزرلي، تشوف لهنا اش عندك الساعة وتمشي تقارن، تشوف روحك وين. ركز معايا باش نعملها لك بال rose لهنا هكا، ريتو هذا لهنا، انت وين؟ انت وين لهنا؟ باش نعملها لك بال rose: zéro un un zéro un، انت لهنا تجي تشوف هذه ايش عملت، OK؟ وبعد باش نعملها لك بالازرق، عندك un zéro un، وتشوف هذه ايش عملت، un zéro un اللي هي هذيك. ايش عملت هذيك؟ من الصفر، من الواحد مشيت للصفر، OK؟ إيه، فهمت. نكملوا اخر واحدة باش نعملها بال orangé، اللي هي zéro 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 zéro، اللي هي ذي. انت وين؟ انت في الصفر. وش صار لك؟ قعدت في الصفر، انت في الصفر وقعدت في قعدت في الصفر. الصفر. صحيت. ليه؟ شنو هذيك تعطيك؟ Maintien à zéro، ولهنا ما عندك حتى شيء. واضح العملية؟ وتبدا تكمل فيهم الكل بالوحدة بالوحدة وهي ماشي. نكملوا الباقي. شكون يشارك معايا؟ شوف لهنا بالنسبة لل bascule هذا في ال synchrone راهو تحب له شوية logique، معناتها لازم الواحد يرجع يسترجع كل logique وش يسترجع ال simplification des équations والحكاية هذيك الكل، فاهمينها؟ باهي، باش نفسخ هذا الكل، واحد منكم يشارك معايا، OK؟ كان ما يحب حد يتبرع نتبرع انا، راه message. لا، نعرف نعرف. شكون يحب يشارك؟ هاي. سنان معك أنا. تفضل، هاي تفضل ملك. ملكة بعدها بعده سحر المرسكي، ما عليناش، بعده امين. هاي، donc احنا قبل اللي نعملو نمشيو نشوفو رواحنا وين احنا لهنا، OK؟ باش نقارنو هذوما، و bien sûr قبل نقارنها باش نعملك باش ندحرجك باش ما تنساش، خاطر ديما هي تنسى هذا في ساعة تنساه malheureusement. انا déjà كي نعمل عوايم ولا عوايمين ما نقريش راني ننساه، خاطر فيه برشا حكايات، معناتها حاجة طبيعية، OK؟ Déjà انا هاني عندي عام ما قريتوش، هاني نسترجع فيه معاكم. باهي، donc انا تو لهنا. Bien sûr انت وين تو لهنا اللي هي 0 1 1. بالنسبة اللي عنده مشكلة مع ال tableau de Karnaugh، OK، بلي كان ملكة تخلي الميكرو محلولة خاطر كنت تتحرك. محلولة. كان ملكة اللي عنده الميكرو محلول يسكره. يا إليف سكر الميكرو خاطر تحرك ورقة ولا تحرك حكاية يعمل شوية حس. باهي، هذه بالنسبة للي ناسي عنده شوية مشاكل مع tableau de Karnaugh، QA QB، bien sûr هذيك QA QB على الكل QB، وهذه QC ولهنا QC. Donc انت لهنا 0 1، انت في البلاصة هذه اش عندك لهنا؟ عندك 1 déclenchement. Donc عندك 1، باش نعمل نكملو بالاحمر لهنا. Bien sûr مانيش باش نربطوه مع هذاك، شنو اللي نربطو مع هذا؟ نكملوه بال rose مع بالله سؤال. دقيقة نكمل معاه وبعد تسألني. بما جاي يرفع صبعك صبعك صبابعك الزوز، هات لك معاك هاني جاي. Donc لهنا عندك déclenchement، واضح؟ باهي، اللي بعد كمل يا ملكة كمل. فما هذيك ال 1 0 1. 1 0 1. ال case الثانية، ال case الثانية. هذه هذه هاي، ايش عندك هادي؟ ذيك mu zéro. Maintien à zéro، وبعد؟ ومن بعد 0 0 1. 1 0 0. لهنا اش عندك؟ Enclenchement. هنا. Enclenchement، وبعد عندك 1. ليه ليه مش فوق ال déclenchement 1 0 0؟ بشوية، 0 0 1، احنا خدمنا 0 0 1، راه كانت في الصفر ولات في الواحد، هكا ولا؟ اي، ال case مش فوق ال déclenchement اللي كان تاع déclenchement. لا. 0 0 1. اي، zéro اوزل، راهو QA واخذ zéro، ركز معايا. اي، c'est bon، c'est bon، اي، c'est bon، اي. باهي، 1 1 0 1 1 0. اي باهي، 1 1 0 معناها الفوق. لهنا. معناها déclenchement. صحيح، 1 1 maintien 1 1. انا نتبع بصوابعي باش اوزل من هنا مشيت لهنا في الوسط راه. اي. باهي، وبعد 0 1 0 0 1 0. 0 1 0 mu 1. Enclenchement، كانت في ال un ولات في ال zéro، déclenchement، سامعني؟ OK، هاك من هنا مشيت لهنا. اي. Donc déclenchement، وبعد maintien 1 0 0 1 0 0 1 0 0، donc maintien à 0. Maintien 0 ومن بعد enclenchement. Enclenchement في 0 0، عندك enclenchement هنا، عندك tiret باش توضح شوية الرؤية. هاي يا امين، هاي هاي المرسكي، هاي خلينا نشوف couleur بي ساعة باش نخدمها لهنا نخدموها بال bleu ciel، نخدموها بال bleu ciel. هاي هاي امين، هاي. به، عندك الزوز اللي على اليسار بالكل. Donc لهنا 0 1 1، لهنا هي في ال un وقعدت في ال un. باش نلونهم لك بالوحدة بالوحدة باش تعرف روحك ديما باش تقارن، OK، وبعد تمشي يصبوهم، انت juste قولي باش يصير. OK، ما عملتش معاهم ملك هكا، normalement راني عملت معاك، انت راك ما ضاعتش. اما ما كل مرة واحد يتفكر، انا برشا مرات نسيتو. Juste تثبت انت تعرف روحك وين وتحط ال valeur بتاعك. 0 1 1، donc شو عندك؟ عندك maintien 1. هكا ولا؟ وبعد 1 0 1، اش عندك؟ 1 0 1 كيف كيف، maintien 1. وبعد عندي فيني case. نعم. ثم غلطة هذه. غلطة فيش؟ هذه في الأولى بالكل خاطر 0 1 1 مش 0 1 1 يجي في ال case الثاني، ال case الثاني في الجدول. تحكي وين انت؟ في التابلو بتاع في التابلو هذا؟ bascule، اي bascule C. ها؟ ليه؟ bascule C. شوي تنخلط. عندك zéro، اي صحيح لوط، هاي هذه تحكي. أنا ديما نحب نشوفكم مركزين ولا لا. معك. بارك الله عليك، هذيك ما صحيح يا عمر. به نكمل. تو في وتو عندنا zéro déclenchement يمشي. دقيقة باش نشوف اش باش يصير بعد. عندك déclenchement، وين باش نحطوه déclenchement هذاك؟ 0 0 1. Donc لهنا عندك déclenchement. بعد اش عندنا؟ بعد عندنا 0 0 mi zéro. صحيح، mi zéro لهنا. نحطوه 1 0. وبعد؟ بعد كيف كيف يمشي mi zéro. صحيح، 0 1 0 mi zéro، صحيح. وبعد عندك mi zéro أخرى في ال un. شو كان الاخرانيه مسيو؟ كان هذي enclenchement، صحيح. بشوي لهنا اللي عندنا واحدة فيها غلطة. قلنا 1 1 0. مسيو، فما غلطة. اي 1 1 0 لهنا، mi zéro لهنا، هذه الفوق. ماني ديما نحب نشوفكم مركزين ولا باهي وليناش عندنا. بالله ما سألتكش راني. دقيقة نجي، تفضل اسأل يا فارس. سي بالله. ماهوش تابلو هذايا، tableau de fonctionnement. هذا التابلو اللي تفسر به ال bascule كيفاش تخدم، فهمتني؟ اه لا، اي فهمتك. طب بعد نجيو هذاك، طب بعد نجيو. كنت نحسبها. يا مسيو. يعني قلت لك ديما تنسي. تفضل يا فاطمة، تفضل. يا اخي التابلو هذايا في ال compteurs الكل؟ خبر جميل، في الكل. لا لا، ça va. هاي به. نعم، شكون عنده سؤال؟ مسيو. ال tiret حاجة ماهيش موجودة. أنا قداش عندي من état؟ قداش عندي من état في ال compteur؟ عندي 7 من 0 حتى ل6. ال numéro l'état numéro 8 ماهيش موجودة، حاجة qui n'existe pas، فهمت؟ وفيها معناها groupement كيف ما tableau de Karnaugh؟ Bien sûr، هذيك ديما تدخل في ال groupement. هاو باش كيش نعملو توا التابلو تاع les équations باش تشوفوا كيفاش تصير العملية توا، هاو باش تشوفوها مع بعض. اي على ال groupement، ما قبل كنا نختاروا معناها نعملوا مع les uns ولا؟ لا، ديما ناخذوا ال un وال tiret، bien sûr نجمو ناخذوها كي تبدا مع groupement تنجم تاخذها، فهمنا؟ ها باش نوريك كل شيء كيفاش، تقلقش، ركز برك. هاي تشارك معانا شوية انت، حليت شي، هاي ركزوا معايا سيدي، juste نشتغل فيه شوية ذي خاطر باش نخدمو بيه خدمة كل بهذي تو. باهي، نجيو لهنا تو، باش نحطو في الوسط. باهي، ونبداو ننجو. باهي، ركز معايا تو لهنا. تو وريت ال tableau de fonctionnement الفوقاني ذاك باش نعمرو بيه تو les équations تاع J وال A. كيفاش؟ نجيو لهنا par exemple في ال maintien à zéro. تو قالك لهنا J A، ركز معايا لهنا، كل واحد باش يخدمها couleur نبدا نفسر لك باش تخرج l'équation تاع J A. باهي، ال J A وين ال J A؟ هذه ال J A في كيف لهنا اش عندك انت؟ لهنا عندك maintien zéro. في ال maintien à zéro J A شواخد؟ Zéro. هاي تبدا تعمر على روحك، تمشي ال tableau de fonctionnement وتبدا تنتج على روحك. ركز معي لهنا كيف كيف. Donc tout ce qui maintient à zéro باش ياخذ zéro. OK، لهنا ايش عندك؟ عندك enclenchement هكا ولا؟ في l'enclenchement شو ياخذ هذا؟ يجي ياخذ un. هاي donc تحط في l'enclenchement اللي عندك الكل 1 1 1 1 1. OK، وعندك déclenchement واحد اللي هو وينو؟ اللي هو ذي. هذيك شو ياخذ؟ جي وياخذ في هذيك هي الحكاية الكل. قداش عندي من déclenchement أنا؟ لا لا، ما عنديش déclenchement واحد، عندي deux déclenchements. قداش عندنا من déclenchement؟ في trois déclenchements. لانيش نحط فيه، لانيش نحط فيه، ترى خنثبتو في هذي بالله. Donc لهنا خاطر توا l'équation اللي عندي توا لهنا عندك لهنا 1 1 0. Donc في ال 1 1 0، في ال 1 1 0 غزل 1 اللي هنا نحكي 1 1 0 هي وين؟ هي في ال 1. وش وليت لهنا؟ شو وليت؟ وليت déclenchement. هذه déclenchement صلحوها، هذه ملكة غلطتنا ربي يهديه، عملت عليك يا ملكة. OK، donc هذيك 0 1، هنا عندك في هنا عندك 1 bien sûr. لهنا نكبرو جي مرة واحدة نتاع ال bascule هذيك. نجيو توا في نفس ال bascule نشوفو ال phi. Donc وقت اللي عندك maintien à zéro اش واخد ال K؟ واخد phi. Donc لهنا نحطو phi. وقت اللي عندي enclenchement اش واخد ال K في l'enclenchement؟ واخد phi كيف كيف. Donc لهنا phi، لهنا phi، هنا bien sûr tiret. وقت اللي عندك لا لهنا زاد كيف كيف عندي un، عندي phi زاد اخر خاطر عندي enclenchement اخر، وعندي deux déclenchements. في ال déclenchement شو واخذة؟ واخذة un، وجوك احلى جو. OK، هذه un un un، اموركم هيك. كمل لهنا. بالنسبة لهنا يعني باش نبدا نخدم فما شكون يمشي يخرج les équations باش نرفعو الوقت. 0 0 0 1 1 1 1 0 0 1 0 0 0 1 1 1 1 0 0 1 0 0 0 1 1. عندك في ال JA. لا لا، اخدم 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 بشوية عاد. نصلح يعني باش نبدا نصلح مع واحد اخر نكمل وبعد نصلحو les équations. بالي باش نربحو الوقت باش نقعدوش نكتبو فيهم هذوكم. نعملو copier coller، contrôle C contrôle V، malgré اللي هي مشقة بصراحة، normalement يعطيوني مخدومين. OK، كيف كيف لهنا، كيف كيف لهنا، جوك أحلى جو. باهي، شكون يشارك معايا؟ هاي باي سوار، هاي باي إليف. إليف إليف ما شاركتش حتى مرة. باهي. شوف إليف، نجيو لهنا. Donc نرجعو للتابلو الفوقاني. Donc لهنا عندك enclenchement هكا ولا؟ في l'enclenchement اش واخذ ال J؟ واخذ un هكا ولا؟ هكا هكا في l'enclenchement واخذ un. Donc لهنا نحط un un، عندي enclenchement اخر لا هكا. Déclenchement شو واخذ ال J؟ زوز. واخذ phi، واخذ phi. في ال maintien à zéro Zéro. في ال maintien à zéro واخذ zéro. وفي ال maintien à 1 phi. ياخذ phi. Donc لهنا phi ولهنا phi. كيف كيف نكملوا اللوتانية وبدات تتسرح الأمور. Donc monsieur مش zéro زاد مش فما زوز zéro. مش تعمل maintien un مش zéro. اه maintien zéro هذيك صحيح، انا مشي في بالي maintien un صحيح. تو بديت. مسيو تو كي ال table de fonctionnement اللي نحطو فيه les symboles والكل باش نعملو فيه معناها علاش مش طول طول نتعداو ونحطو les uns les zéros نتاعنا؟ دقيقة نكمل نجاوب. هذيك ال méthode بتاعك اللي باش تخليك تعطيك في الاخر معناتها les états بتاع طول les entrées، خاطر ما عادش عندك انت ولا لهنا اللي باش يحكم لك في les états هما les entrées نتاع ال set وال reset، خاطر كلهم واخدين نفس l'entrée d'horloge. هما اللي باش يعملوا لك changement d'état في les bascules هما ال J وال K، فهمت؟ انتم هذا قريتوه élèves ولا مازلتوا؟ ليه انا مازلت ما بديتش في ال bascule، ما juste قريتها معاكم هكا. هاي بيه برشا، هاي نكملوا ميل تلقى روحك ان شاء الله مريقلة مالا. بعد نكملوا لهنا. ان شاء الله. Donc لهنا باش نخدموا توا ال K. Donc يعني لازمني كل مرة نطلع. Donc عندك زوز enclenchements على اليسار وزوز déclenchements على اليمين. زوز enclenchements على اليسار، في l'enclenchement لو ياخذ phi، وفي ال déclenchement شو ياخذ؟ واخذ un هكا ولا؟ باهي، يعني عندي tiret، عندي deux maintiens à zéro على اليسار، معناتها في الوسط في ال maintien à zéro عندك phi زاد، وال case الفوقاني اللي قاعد maintien à un، donc عندك فيها zéro. OK، هاي شكون يحب يكمل اللي بعد؟ باي فاطمة، خلك الميكرو الجميل. باهي. باهي، عندك maintien à zéro، maintien à zéro، maintien à zéro، maintien à zéro. ال micro، اسمعني، عندك مشكلة بتاع parasite كالعادة. Maintien zéro، donc zéro. نحكي ال kit كان هذايا ولا شوف شنو نحكي. Donc في هذايا الكل باش ياخدو zéro. اي امين كمل في بلاصتها حتى تشوف مشكلة الميكرو. في l'enclenchement اش عندنا؟ باش تاخذ un. صحيح، وفي ال déclenchement؟ باش تاخذ quel que soit. صحيح، وفي الاخر عندك maintien هنا tiret و maintien à un. Un un un. في ال maintien un واخذ فيها واخذ quel que soit، كيف كيف maintien. Monsieur بلي ك tiret تاخو un ولا zéro؟ تاخو un ولا zéro. كان نجمت تدخلها في groupement دخل، ما نجمش تدخلها في groupement خليها غادي. واضح؟ باهي، عندك ثلاثة maintien zéro الفوق على اليمين، donc في ال K في maintien zéro phi، يعني عندك phi phi phi، quel que soit لين tiret. يا مسيو. نعم. ال tiret مش تاخذ un ولا zéro، معناها مش موجودة normalement. اي ليه، نحكيو في ال groupement بعد. اه اي، في ال groupement نجم ندخلوها. اي، هذاك شنو يقصدو لهنا. Normalement عندك zéro غادي، عندك maintien un، maintien واخد zéro في ال K، وعندك maintien un، maintien un واخو شوي لهنا، هذا كيف كيف zéro. عندنا deux maintien un واخدين zéro. بعد عندك l'enclenchement واخو quel que soit، enclenchement الفوق quel que soit، وال déclenchement شواخو؟ Déclenchement واخو un. وجوك احلى جو. سيدي نمشيو نخدموهم بالكعبة. 14 بالكعبة. ونص مساء. هادي ما عادش نجم انا باش نعتزل اليوم. لا لا، شوف راهو كي يبدا الواحد مركز ما تخافش، راهو que ce soit نغلطوا ما فماش قلق، معناتها ينجم واحد facilement يفيق بالغلطة بتاعو. Donc لهنا هذا groupe باش نلم لكم les groupements كيفاش قلت لي يا عمر. يبقى مركز بالكدا خاطر فما زي قبل. لهنا الرحمة لك. باهي، اغزر. Donc لهنا باش نحط لكم les axes principaux، نحطهم الكل بال pink. Black Pink، تعرفوهم groupe Black Pink؟ ما نتبعوش جروبات. فكر عليه، تبعوا كل الانتاج. هكا قراية. عالم الانتاج الرهيب. هذوما les axes principaux، ديما تلون les axes principaux وتشوف عندكش حاجه symétrique par rapport les axes principaux. Donc لهنا ايش نلقى بالنسبه للي عنده شويه ناسي شويه؟ ايش خلينا نعمل شويه مراجعات. نلقى لهنا عندي 1 symétrique مع ال1 هذاك، و entre parenthèses نلقى هذوما زاد عندك quel que soit، وعندك tiret هذيك اللي زاد كيف كيف تسمى عباره quel que soit. Donc ناخذ deux groupements، groupement de 4 كيف كيف. لهنا نلقى ال un هذايا وال un هذايا نجم ناخذهم مع بعضهم، هذا symétrique مع هذا، entre autres نلقاهم كل symétriques par rapport زوج حاجات زاد نجم ندخلهم معاهم، وتبدا وتنطلق الرحلة. باهي، نجيو لل groupement اللوطاني. تاع ال groupement اللوطاني عاد هذا cadeau، هذا يلمهم الكل وكهو، خاطر كلهم تنجم تاخذهم مع بعضهم. نجيو لهنا نلقى عندي ال un هذا symétrique مع ال un هذا، entre temps نلقاهم زاد symétriques par rapport هذوما. Donc باش نعمل les groupements باش نعملهم هكا باش نفهموا اللي هما مع بعضهم. بالزوز زوز على الأجناب. صحيح، حلوة. علاش ما ناخذوش ال un وال un هذيك هكا هاو؟ مش علاش ناخذو فيها في بعيدة هاك؟ بالله تكلم بشوي. اي بالحق، اسمعني، طيح في الميكرو شوي ميسيش يصير يحب بالله مساحة أكيد. يحب يحط يحب يعدي الباك. قلت لك شوف علاش يا سيرين، خاطر قد ما تكبر في ال groupement قد ما تجيك l'équation simplifiée، قد ما تخلي ال groupement كبير قد ما تجيك l'équation كبيرة. واضحة الرؤية؟ لازم ناخذ أكثر أقل groupement بأكثر عدد. هاو بدي يفك في بلاصتي ريتو. صحيح. ناخذ un quel que soit يمشي. صحيح. على اليمين. صحيح. Donc مثلا ال groupement هذا مع ال groupement هذا، انا باش نقول لكم حاجه، انا تنوريكم ان شاء الله غدوه quelques notes. كيف على الجناب. وصل تنوريكم quelques notes من ثلاثه بتاع ال troisième بتاع مناول، مانيش باش نهبطهم زاد مكتاب خاطرهم déjà اغلبهم يقراو زاد عندي bac. OK، donc نخاف لنوري، معناتها انا متوحش النوتات هذوما نتاع ال troisième اللي شفته مع ان شاء الله، ان شاء الله مسير تراها مني ال note. ان شاء الله. جديد. عندي ثقة فيكم، ان شاء الله باش تعملوا حاجات طايرة على الاخر. تنوريكم انا déjà peut-être مرة نفسخ وتنوريهم من غير اسامي في فيديو اخر. وخنش المهم الانتاج مسير. الانتاج الرهيب اسمه، رد بالك راه كل حاجة بلاصتها. الانتاج الرهيب. Donc عندك هذا باش يجي مع هذا. OK، donc كون نلقى symétriquement يقابلوه هذوما من غادي. Donc يولي عندك un autre groupement. OK، نجيو تو لهنا. شنو ال groupement اللي نجمو ناخذوه؟ يا مسيو. نعم. على الجناب. دقيقة بالله. تفضل تفضل يا فاطمة. علاش ال feux هذوكم دخلناهم على les uns؟ على قد شوف، قد ما تكبر في ال groupement، قد ما تكبر في les éléments تاع ال groupement، قد ما l'équation تجيك simplifiée. وال quel que soit وال tiret هذوك كي تلقى كيفاش تلمهم symétriquement مع groupement خذهم بتجيك l'équation simple. OK، كيف كيف لهنا. تو لهنا مثلا عندي un، اصل لهنا فات symétrique ولا مش symétrique؟ هاكا symétrique مع حاجة اللي quel que soit، donc تاخذ. فاهمين؟ واضح. بارا سيدي نمشيو نخرجوا les équations بالنسبة لل inertie باش نعاودوا بال méthode. هما شوف، هما الزوز راهو ساهلين، mais فما شكون ما ينجمش يركز برشا مع التغييرات المناخية، donc يدخل بعض. شوف، الحاجة اللي لازمك تعرفها donc في نفس دقيقة بالله نلون شوية ساعة. باهي باهي، كي نثبتوا احنا لهنا ال groupement الاولى، ال groupement الاحمر، باهي صار فيه؟ انت في ال groupement الاحمر قعدت في نفس ال ligne، مش قاعد تعمل، قاعد تنقز من colonne ل colonne. OK، مادامك في نفس ال ligne راك عندك حاجة مش تتحرك sûr. باش تكون اللي ما تتبدلش لهنا ال QC هي كي مش تتبدل. شوف هذيك هذيك كانت zéro، شو ولات؟ ولات un. OK، هذه ça y est، معناتها ال QA out، وهذه كانت في ال un، هذه قعدت في ال un. باهي ناخذ هذه ال QB لهنا نقارنها بهذه ولا ما نقارنهاش بهذه؟ قارنها بهذه. هذه QB وهذه QB، كانت لهنا un ولات لهنا zéro. والا كانك انت فيسا تدخل بعضك، donc تجي تحطهم لهنا، كل groupement تحط له شنو عنده. donc ال un هذايا الاول نفسخهم ساعة باش نجم نخدم مرتاح. OK، تجي تحط لهنا QA QB QC. Donc ال un هذايا شنو مقابله من الفوق؟ Zéro un un، لهنا un un un، بعد لهنا un un، بعد لهنا un zéro، بعد لهنا zéro zéro. Donc هذه الكل out، قعد لك QC. او نجي تو ال groupement اللي بعد، عندك zéro un. QB monsieur اثنين. عندك zéro un zéro، بعد un un zéro، وبعد عندك zéro un un، وبعد عندك un un un. Donc هذه تطير وهذه تطير، شو قعدك؟ قعدك QB. QB. وتبدا تخدم على روحك بالوحدة بالوحده. انا باش نكملهم تو لهنا بال direct من فوق. Donc لهنا حاولت من ligne ل ligne، donc هذه out، ولهنا من هنا لهنا مشينا من هنا لهنا، شكون اللي تبدل؟ بدلت ال QB. شكون اللي ما تبدلش؟ اللي هي ال QA و zéro تولي QA barre. QA barre. هكا QA barre وحدها. صحيت، وجوك احلى جو. باهي، نمشيو للي بعده. كيف كيف لهنا مشيت من ال ligne هذا لل ligne هذا، donc ال QC طارت. صحيح. QB barre QA. QB barre et QA. زوز بال barre. صحيح، لهنا هذه groupement ما كملنيش بكري، donc هذه out. Donc لهنا QA et QB، QB barre et QA. كيف كيف. صحيح. عندنا groupement. لهنا هذه باش تطير وباش تقعد لك لهنا. QB QA barre QA barre. QA barre. QA barre كاو. صحيح، اخر حاجة وجو احلى جو. علاش الاخرانيين؟ خذيتهم الكل الخط. خاطر خذيناهم الكل شنو. واضح. OK، وجوك احلى جو. تمشي تو les équations دوك تربطهم في les entrées نتاعك بشوية بشويه، وجوك احلى جو. باهي، donc نبداو بالوحدة بالوحده. Donc عندك ال QA باش تمشي plus BCC، نحطو من هنا مثلا plus BCC. OK، لهنا خدمناه واحدة واحدة ذي. Donc قلنا شكون باش ياخذ ال QA؟ مثلا باش ياخذ plus BCC، نهزو من هنا لهنا. باهي. عندك JA باش تاخذ QB et QC ou QC، QB ou QC. Donc نجي لهنا نحطو fonction ou. نعمل fonction ou. Donc QB، خلينا نخرجوهم بالله هذوما ب flèche ولا بحاجة باش نفرقوا. لهنا اش عندي؟ هذه Q. QB et QC ou QC. باهي، شكون عاود ال bascule JK وقع فيه شوية مشاكل ولا ça va؟ في ال devoirات اللي بعثتهم ركزت برشا على ال bascule JK، خاطر قلت لكم déjà اكثر bascule تقلق هي JK، donc نحاولوا باش نركزوا معاها بالباهي. OK، 6 مازالوا ما قراوش. باهي برشا، نكملوا. Donc نجيو تو لهنا. Ça va، ça va، نشوف شكون قرا وشكون ما قراش. Donc شعلنا لهنا؟ نهزو هذوما. Donc هذه نهزوهم من هنا لهنا. نحاول نخدمو حاجة واو. OK، علاش حطيناه هكاكا؟ مش ما فهمتش. JA خذيت؟ اقرا لي في الواحد، خذيت JA. يرجع l'équation بالله. ترجع l'équation، JA هي QC ou QB. OK OK. لا. هاي JB مثلا، ناي شو ياخذ JB؟ QA bar. A bar. هذه QA، donc تجي هذه تربط، donc كل واحد نعملها تربطها ب couleur. بال Q bar. صحيح، نعملها بالازرق هذه. تخرج من Q bar تطلع لفوق. صحيح، وال QB. QB. ليه زوز واخذتهم الزوز QA bar، زوز واخذين QA bar هكا ولا؟ هاي زوز واخذين QA ما بار. هي. Donc تعاود تدخلها من هنا لهنا. OK، نبدلو ال couleur، نمشيو نحطو واحدة أخرى بال orangé. Donc عندك ال QC واخدة Q. QB bar et QA. QA bar et QB bar، زوز واخدين كيف كيف، QA bar et QB bar زوز. Donc نعمل لهنا، نجي لهنا نحط fonction et. Fonction et. OK، ونزل الزوز ونزل QA bar، هذه QA bar وشنو معاها؟ QB مع بار. ال Q bar. ويدخلوا زوز غادي وجوك احلى جو. باهي، شو قاعد عندي لهنا؟ يلزمني نربطو le reste des entrées اللي ما استعملتهمش. Donc bien sûr هذه مانيش باش نستعمل. نعديهم في ال Donc كيما نحب هذا. CC. صح، هذه مش باش نستعمل. لا، هو inversé راه. هذاك ياخذ صفر يخدم. OK، donc كي تحبوا ما يخدمش تعطيه تحط له. ان. Un. صحيح. Donc كي يحبوا ما يخدمش حتى في الماء. صحيح، وجوك احلى جو. شوف. يا مسيو. اهلا، هات شو عندك؟ تفضل. Monsieur، ال fonction et هذيك بال orangé ما فهمتهاش كيفاش. L'orangé، شوف شو عندك انت. عندك JA شنو égal؟ JA مش JA، JC égal QA bar et QC bar، هكا ولا؟ جيت من ال A هذا. B. هذا. B. ما اه اناي. QB monsieur. QB ما فهمتهاش. ليه QA bar et QB bar، سامحني، اي QA bar et QB bar. Donc هذه من هنا لهنا شو اسمه؟ Oui. Q A barre. هذيك. هذه ما تنساش، هذه Q A barre وهذه Q A، هذه Q B، هذه Q B barre، هذه Q C، هذه Q C barre. فهمت؟ مش في بالي خرجت من ال K barre، يعني من ال K B، ال K barre. اه K B، اي ما هو ال K B مربوطة بال Q A barre كيف كيف. اما لا عاد انت ما هو هذه entrée، احنا ما نحسبوش l'entrée، نحسبو ديما sortie شنو هز. هذا شوف انا ننصحك بيه، شوف باش تخدم حاجات كيما هكا وتتمكن لازمك بالحق برشا خدمة باش تحفظ ال démarche. راه في ساعات تنسى. انا هاني عندي عامين ما قريتوش، مش عامين، انا عندي عام ما قريتوش، معناتها عامين ما قريت في presque عامين، فهمت؟ والواحد مش باش ينساه complètement، في واحد عنده برشا فيه، mais انت باش تبدا rapide لازمك تعاود برشا، فهمت؟ لازمك تخدم برشا. نمشيو لواحد اخر ولا نمشيو لل devoir ات؟ نمشيو لواحد اخر، نمشيو للاخراني بالكل، هاي الاخراني بالكل تحفوه. هذا الثاني تنبعث لكم correction بتاعه.